وسهلا ومرحبا بكم في شرح فيديو جديد يتعلق بالبرنامج AVS. وهالمرة هذه غادي نتطرقوا للفيش بالونس اللي هضرنا عليها بزاف لي فيديو، هضرنا على الكليون. هاد المرة هذه غادي نتطرقوا للفورنيسور. كما كنشوفوا هنايا عندنا هاد الفونيتر ديال الفورنيسور، عندنا هنا الفورنيسور، عندنا ريليفي بار فورنيسور، عندنا امبريميو لي ريغلومون ديال هاد الفورنيسور هذا، عندنا السولد فورنيسور، عندنا موديفيو شي ريغلومون هضرنا عليها في فيديو سابق، ولا موديفيو اون فاكتور ديال الفورنيسور كذلك حتى هي هضرنا عليها في واحد الفيديو سابق. عندنا الريليفي ديال لي زاشا، يعني هنايا الامبريمي ريليفي ديال لي فاكتور اونتر لو اي لو، يعني داك المشتريات ديالي اللي العمليات ديال الشراء اللي قمت بها من واحد التاريخ لواحد التاريخ كيعطيني لي ريليفي ديال الفاكتور ديال الفورنيسور. وهنايا كذلك الريليفي ديال لي ريغلومون، يعني الدفعات اللي عطيت للممولين، يعني لي ريغلومون ديال لي فورنيسور اللي دفعت لي فورنيسور. اذا غادي نبداو. اول حاجه غادي نمشيو نشوفوا باغ اكزومبل النيميرو ديال، كنعيطوا على الفورنيسور وكنبحثوا عليه ودوبل كليك كننزلوه وكنقول له باغ اكزومبل عطيني اونتر لو اي لو الريليفي ديال هذا الفورنيسور هذا، والكراش ما عنده، يعني عنده واحد الفاكتور وعنده واحد الريغلومون ولو ريست هو هذا. اذا هذا لو ريست هذا يمكننا نريبورتيوه لونسيان سول، بحال اللي درنا في الدرس ديال الريليفي ديال الكليون، كيفاش نريبورتيو هاد هاد لو ريست هذا يولي لي اونسيان سول. اذا غادي نخرجوا من هنايا، غادي نمشيو نشوفوا باغ اكزومبل، نشوفوا واحد الحاجه اخرى اللي هما غير لي ريغلومون. كنشوفوا لي ريغلومون عنده ان سول شيك هو فين. هنايا كنشوفوا السول ديال لي فورنيسور كاملين عندنا كيتليستاو لنا هنايا، وهنا كيعطينا لو توتال ديال لو سول اللي خارجين، الفلوس اللي مازالين كيتسالوا لنا. وعندي هنايا موديفي ان ريغلومون فورنيسور، هضرنا على الدرس هذا واحد الفيديو سابق، هو كذلك حتى لا فاكتور ديال الفورنيسور. عندنا هنايا الريليفي ديال لي زاشا من واحد التاريخ لواحد التاريخ، يعني كليكي باغ اكزومبل كيقول لك ما عنديش، يعني نبدل لي دات، يقول لك عندي واحد فاكتوره وحده اللي هي 2500 بطبيعه الحال اللي هي عند داك الفورنيسور. وهنايا الريليفي ديال لي ريغلومون ما بين التاريخ والتاريخ، كيقول لك داز واحد الريغلومون ديال ان شيك، وهنا راه كيسبيسيفي لي الا كان شيك ولا اسبيس ولا هذا، كيجمع لي شيك بوحدهم ولي اسبيس بوحدهم ولي فيرمون بوحدهم ولي فيرسمون بوحدهم ولي زيفي بوحدهم. اذا كيما شفنا، اذا ندوزو مباشره كيفاش نبريباريو لونسيان سول ديال هذا الفورنيسور هذا. يعني بدينا كناخذوا عليه السلعه ووقفنا في واحد لونسيان سول. باغ اكزومبل غادي نجيو نشوفوا هنايا ما بين التاريخ والتاريخ هذا في لونسيان سول لقات له 1020. اذا شنو كندير؟ كنمشي ديريكتومون هنايا وكندير 1020 هي المونطون هذا هو لونسيان سولد اونتر لو اي لو، يعني لو ريست اللي بقى ما بين التاريخ والتاريخ هو هذا، وكنماركيه. وغادي نمشي ندوز دوطخ اوبيراسيون هذا الفورنيسور، يعني ملي كنهضر على الفورنيسور كنمشي لاشا باش نكمل مع هذا الفورنيسور، ندير له دوطخ اوبيراسيون باش نشد الحساب الثاني. اذا كنمشي ديريكتومون لاشا. اول حاجه كنعيط للفورنيسور اللي هو هذا. لا دوزيام شوز راه عندي نيميرو دو فاكتور اللي كتكون عندك لا فاكتور في يديك اللي غادي تدخل. تخوازيام شوز اللي هي كنسبيسيفي واش هذا فورنيسور ولا شارج ولا بيرسونيل، بطبيعه الحال هذا فورنيسور. وكندوز للمرحله الرابعه اللي هي كنتخدى لي زارتيكل اللي عندي. باغ اكزومبل نتخدى لي زارتيكل اللي هما عندي هما هادو ناقصين، غادي نعمرهم. نجي هنا باغ اكزومبل وغادي ندير انا عندي هنايا 200، هنا النومبر كولي ما عنديش، وندير البري باغ اكزومبل هنا 45 23 0. اذا في هاد لا فاكتور هادي ديال هاد الفورنيسور اللي هي باغ اكزومبل غندوزوها في لو 13 هي 24481. كنشوفو شحال عطانا، شحال عطينا له، شحال دفعنا له. يعني باغ اكزومبل عطيناه واحد 7000 اسبيس ولا شيك، ولا باغ اكزومبل عطيتو شيك، كندير له نيميرو ديالو شيك هنايا
كاين شي اوبسيرفاسيون على ريغلومون كنديرها مثلا كندير لا بونك. وهنايا سي اوبسيرفاسيون على البون ريسيبسيون باغ اكزومبل هاد البون ريسيبسيون كنعطي له مثلا تي تي كان ريفيرونس بهاد لوبسيرفاسيون. الا بغيت نعيط له مره اخرى ونعرف هاد تي تي لي زوبسيرفاسيون اللي دازو فيها تي تي كيجبد لي كاع لي فاكتور اللي فيهم هاد لوبسيرفاسيون هادي ومن بعد كنفاليدي تو سامبلومون. دابا الا مشيت انني وليت فيلتري تلقاو بان لو ستوك ديال هاد لي برودوي هادو تاليمونطاو يعني هداكشي اللي زدت تاليمونطاو. ومن بعد غادي نمشي نرجع دابا لفيش بالونس اللي هي الموضوع ديالنا اللي كنهضروا عليها. كنمشي ديريكتومون بار ديفو كيعطيني كليون كنمشي ديريكتومون فورنيسور. اول شيء كنعيط للفورنيسور باغ اكزومبل هذا الفورنيسور هذا الفورنيسور هذا وديجا انا ماركيت له يعني غادي نتحاسبوا انا وياه وكنعيط له كنمشي ديريكتومون لا ريشيرش باش نعرف اخر حساب شديت مع هذا الفورنيسور هذا. نقول لك راه اخر حساب اللي يبقى بيناتكم ما بين التاريخ والتاريخ هذا باش نشدوا له حساب يعني لونسيون سول دوبل كليك كينزل عندي هنايا بهاد واحد الاشاره بغيت نشير لها بان فلاشا ما كتشد لا فاكتور لا والو ديريكتومون كيدوزو لي زوبيراسيون ديريكتومون يعني الا في الكليون اللي خصني نشد البون ليفريزون نديرو لا فاكتور باش يبان لي في الريلوفي. اما بالنسبه للفورنيسور ديريكتومون اذا بعد منين نزلنا هنايا هاد لونسيان سولد غادي نلقاو انه نزلنا لي دات هنايا ونزلنا لونسيان. اذا شنو كنجي كندير بطبيعه الحال انا كنزيد واحد على هاد الداتات هادي لان داخله في الحساب. كندير باغ اكزومبل انا عندي لو 13 باغ اكزومبل حتى لو 14 وغادي يعطيني الحساب ديالو. فوالا اذا لونسيان سولد هو هذا هي عنده 24000 481 وعنده خلص واحد 7000 كتبقى له 18000 الريست هو اللي هو 18501 بيان سور راه كيزيد عليه. وبطبيعه الحال الا بغينا نحسبوه باش نعرفوا بان راه كوريكت غادي نمشي نعيط للكالكولاتريس وغادي نولي يعني 24481 ناقص 7000 اللي دفعنا له كتبقى لنا 17000 زائد لونسيان سولد قلنا زائد لونسيان سولد اللي هو 1020 كتولي 18501 هي اللي عنده في الريست. وهكذا دواليك يعني كنتبع يعني كل ما كندوز مع دي زوبيراسيون ونجيو نتحاسبوا انا والفورنيسور ديالي نكون يعني اخر مره شديت له الحساب وعارف له اخر مره فين سدينا انا وياه الحساب وكنتبع له لوفي بهذه الطريقه. اذا كما كنشوفوا ان العمليات في الفيش بالونس بالنسبه للفورنيسور اللي هي سهله وهي يعني كنجمع لي مجموعه ديال العمليات وكنشوفهم في ورقه واحده يعني ماشي كل حاجه بوحدها. وكنشكركم على حسن المتابعه والى فيديو اخر.